لا لا صورها ما شاء الله يعطي هدية للشيخ خالد الغامدي. هذا الذهب الخالص. لا ليس ذهب. مو ذهب؟ الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. الله جاءت نالت عليك يا شيخ. ما شاء الله الله اكبر الله اكبر. باقي العقال يا بيشراو 120 years.